الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بخير وإحسان إلى يوم الدين. अम्मा बाद, लजनतुल क़ुर्रा के 37वें सालाना मुसाबक़े की इस दूसरी मजलिस में मौजूद मुहतरम उलमा, मुकर्रम क़ुर्रा, मुअज़्ज़ज़ मेहमानान, जामिया हाज़ा और क़ुर्ब व जवार के दीनी मदारिस से तशरीफ़ लाए हुए अज़ीज़ तलबा और इंटरनेट पर समाअत फरमाने वाले शाइक़ीन तिलावत क़ुरआन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस पुरनूर महफ़िल में आपके क़ुदूम मैमनत और किताब अज़ीज़ की समाअत को ज़रिए नजात व ज़ख़ीर आखिरत बनाएँ। फ़र्ए सानी के हक़ हज़रात से इल्तिमास है कि वो अपनी नशिस्त जगह पर तशरीफ़ ले आएँ। मुकर्रम सामिईन, इस दूसरी मजलिस का बाज़ाब्ता आगाज़ करने के लिए मैं दर्जे अरबी पंजूम के एक तालिब इल्म सिद्दीक़ कोल्हापुरी को दावत देता हूँ, मौसूफ़ आए और कलाम पाक की तिलावत पेश करें। أنا أقرأ برواية دور علي عن الإمام علي الكسائي من طريق ابن جلندة عن جعفر بن محمد النصيبي من كتاب الشاطبية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا
وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. ما شاء الله. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله ما شاء الله. آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل. ما شاء الله. ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما الذين يتخذون الكافرين أولياء الذين يتخذون الكافرين أولياء
أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها ما شاء الله. فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم اللهم احفظنا. فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا.
الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغير إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا
ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا يكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا صدق الله العظيم. قرأ الشاطبي بها على النفذ وقرأ بها على ابن غلام الفرس وقرأ بها على أبي داود سليمان بن النجاح وقرأ على الداني. قرأ الداني بها على الشيخ أبي الفتح فارس بن أحمد الفارسي وقرأ بها على عبد الباقي بن الحسن الخراساني وقرأ بها على ابن جلندة وقرأ بها على جعفر بن محمد النصيبي وقرأ بها على أبي عمرو الدوري وقرأ بها على الإمام علي الكسائي رحمهم الله تعالى. माशा अल्लाह, अल्लाह ताला मौसू को मज़ीद तरक्यात से नवाजें। अज़ीज़ तलबा, खूबसूरत और शीरीं आवाज़ अल्लाह की अता करदा एक अज़ीम नेमत है। हर तालिब इल्म को इसकी कदर करनी चाहिए। हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला अज़ीज़ मौसू को अपने आवाज़ की कदर करने की तौफ़ीक नसीब फरमाएँ।